اهلا وسهلا فيكم. معاكم فرح الحميدي. فيديو اليوم احتمال يسوي وايد مشاكل مع المقاولين. راح اتطرق لاكثر 5 مشاكل الناس تواجهها بالتعامل مع المقاولين وشلون نقدر نتفاداها، فركزوا معاي لانه وايد راح يكون مفيد لكم هذا الفيديو. أول مشكلة ممكن يواجهها أي شخص بالتعامل مع المقاولين أو بالمشاريع هي الفاريشنز اوردر. هي لما نيجي نطلب شيء ما يكون أساسا موجود بالتسعيرة، فيقول المقاول إن هذا شيء جديد أو هذا أي تغيير، فراح يصير فيه تكلفة زيادة. بالإضافة إلى التكلفة الزايدة في تغيير بوقت التسليم. بأي مشروع احنا ما بس نفكر بالبجت، احنا نفكر بوقت التسليم، خاصة إذا كان المشروع تجاري، لأن أي تأخير راح يسبب لنا احنا خسائر بالإيجارات وغيره، وعمال راح ندفع لهم، وموظفين راح ندفع لهم معاشات. فلازم دائما ننتبه بوقت التسليم. أي تغيير قاعدين نسويه هل قاعد يسبب تغيير بالبجت وتغيير بالتسليم؟ شلون نتفادى احنا هذا الشيء؟ نتفاداه ان لما نيجي نوقع عقد مع المقاول نطلب شيء اسمه البي او كيو او حساب الكميات، اللي يكون فيه تفصيلي بالضبط شنو الاشياء اللي يضمنها السعر هذا اللي احنا راح ندفعه. ما يكون لمسم، يعني ما يجيك مقاول يقول لك انا انفذ لك مطعمك بالسعر الفلاني وانتهى الموضوع. لا، لازم نعرف احنا ايش راح يركب سيراميك، متر السيراميك بكم، متر كمواد ومتر كتركيب. خلي يحط ربحه فيه مو مشكله، بس ضروري نعرف كل بند كم يكلف. ليش؟ لأنه ممكن إحنا نطلب شيء وهو أساساً بالمقاول مسعره، خلينا نقول باب ب10 دنانير، ولكن لما تيجي أنت تلغي الباب يقول لك تكلفة الباب دينارين، فتضطر بس تخصم له دينارين. لكن إذا كان من البداية كل بند واضح سعره، نكون فير إن نخصم وشنو القيمة اللي لازم نخصمها تكون حقيقية لنا وللمقاول. البوينت الثاني المهم إنه يكون موجود هم بالعقد، هي عشان نتفادى أي تأخيرات، إنه يكون في بنود جزائية على كل يوم، كل أسبوع، كل شهر تأخير على حسب مقاس المشروع. بعض المقاولين عشان يكسبون ثقة العميل وعشان ياخذون المشروع يقومون يوافقون على البند الجزائي هذا، ويكون بند الجزائي وايد كبير اللي المقاول ما راح يقدر عليه، فراح تضطر انت على آخر المشروع تلاقي انه اذا فعلا مشيت على العقد مالك وخصمت كل المبالغ بسبب التأخير، راح يضطر ان المقاول هذا يفلس. احنا بالنهاية مو همنا ان احنا نضر المقاول، احنا نبي نخلي المشروع يخلص، لكن مهم انه يكون في بنود جزاء تأخيرية موجودة ولكن معقولة، ما تسبب خسائر كبيرة نضطر احنا بالنهاية ما نقدر اساسا نخصم هذا من المقاول لانه ما عنده المبالغ هذه انيمور، ونضطر نلجأ للقضاء، ولا هي من مصلحة المقاول ولا من مصلحتنا. البوينت الثالث وممكن كثير منا تفوته، لما تيون انتم توقعون مع اي مقاول عقد عشان ينفذ لكم مشاريعكم، طبعا في تصميم راح يكون موجود والمقاول مطلع على هذا التصميم، لازم يجيب لكم كل العينات اللي موجوده توافقون عليها من ناحيه الجوده ومن ناحيه اللون، لانه ضروري تعرفون شنو راح يحط. العملاء يمكن ما يكون عندهم العلم الكافي او الباك جراوند الكفايه، نفترض الارضيه يقول لكم بحط لكم باركيه، انت ويمكن ببالكم سوليد باركيه، ولكن هو مسعره صناعي HDF وارخص نوع. تلاقون ان هذا مو شيء تبونه، تبون شيء احسن بالجوده، فراح يقول لكم اوكي مو مشكله انا راح اجيب لكم اياه، ولكن في فرق بالسعر. احنا ما نبي المفاجآت، نبي نتفادى المفاجآت وما نبي ندفع زياده عن البادجت اللي احنا حطيناه بالبدايه. والاهم من مواد التشطيب هي مواد التفصيليه. اذا عندنا اي شيء راح ننفذه مثل قنفه، باب، كبت، طلبوا من المقاول انه يسوي لكم عينه تشوفون جوده التركيب، جوده المفصلات، المسكات، طريقه تركيب الزوايا، لان هذه دائما نلاقي فيها مشاكل لما نيجي نتعامل مع المقاولين، التشطيب ما يكون بالطريقه اللي احنا عاجبينها. لما توافقون على كل العينات ذاك الوقت تتاكدون ان البجت اللي انتم حطيتوه مناسب حق المقاولات اللي انتم طالبينها من المقاول هذا. البوينت الرابع وايد مهم وانا شخصيا اعاني منه. ليش اعاني منه؟ لان بعض المقاولين يلجؤون يقولون لكم احنا راح نقدم لكم تصميم مجاني بالمقابل ان احنا ننفذ لكم المشروع. ما عندي مشكله، بعضهم ممكن يكونون كواليفايد انف وقادرين انهم يقدمون هالشيء، لكن عشان انتم ما تخسرون وقت طلبوا من المقاول هذا اللي بيقدم لكم المشروع المجاني انه يقدم لكم مخططات كامله حق هذا المشروع عشان تعرفون التصميم شلون راح يكون. ثانيا عشان تكونوا عارفين كل التفاصيل وموافقين عليها، لان اذا بلش المقاول يشتغل
ما عجبتكم بعض الاشياء لانها ما كانت واضحه، وايد صعب انه يصلحها، وايد صعب انه يصلحها حتى من ناحيه البادجت، من ناحيه التسليم. والاهم من هذا كله اذا قررتم تنهون عقد مقاول هذا بنص الوقت، لان مثلا ما استوفى بعض الشروط، ما كان زين مثل ما تخيلتوا وترك المشروع، اذا جاء مقاول ثاني يكمل وراه ما راح نقدر نجيب مخ المقاول الاولاني ونشوف التصميم اللي كان بباله شنو. فضروري يكون عندنا اوراق ومخططات و3D، كل التصميم كامل عندنا عشان نخلي مقاول ثاني يكمل ورا الشغل. وطبعا هذا يطبق حتى لما تتعاملون مع ديزاينرز، طلبوا منهم ست كامل للتصميم يكون واضح مفصل. وخامس واخر بوينت ان احنا اذا جينا قاعدين ننفذ اي مشروع، واذا احنا قاعدين نرمم بالترميم قاعدين نصلح شيء صح، فاحنا ما نبي نصلح شيء ونخرب شيء ثاني. فاذا انت قاعده تسوين ترميمات في بيتك، ضروري توضحين للمقاول انه لازم يحمي مواد التشطيب الموجوده اساسا بالبيت، يعني يغطي الارض، يغطي الدرابزين، يغطي اي شيء ممكن يتاثر بحركه المقاولين. تعملون حسابكم اذا انتم كنتوا حابين ان المقاول يعيد صبغ، خلينا نقول بيت السلم، يعيد صبغ بعض الحوائط اللي مر عليها ممكن يكون تاثر فيها، تنضرب، تنشرخ، تتوسخ، لازم تبلغونا من البدايه عشان يكون عامل حسابه بالبجت، لان ما تقدرون انتم عقب ما توقعون مع المقاول وتتفقون على سعر وتقولوا له غط لنا الارض بخشب، غط لنا الارض ببلاستيك، احمي لي الطوفه، اصبغ لي الممر كله. هذا كله راح يصير تكاليف زياده انتم ما حطيتوها بالحسبه، وممكن ما يكون في البجت الكافي انكم تصلحون الاشياء اللي اختربت لما جيتوا ترممون بيتكم. فوايد ضروري انكم عاملين حساب هذا كله عشان المقاول يكون مسعره من ضمن التسعيره، لان ما تبون بعد ما تخلصون المشروع تطلبون منه انكم يصبغ او يغطي او يعدل، وراح يطلب منكم تكاليف اضافيه احنا ما نبيها، ولا نبي مفاجآت على البجت ما راح نقدر نستوفيها. فما نبي احنا ندفع زياده نصلح شيء عشان رممنا البيت. فهذه 5 نقاط اتمنى دائما تحطونها في بالكم لما تيجون ترممون او تبدون اي مشروع لكم، عشان تكون رحلتكم بالمقاولات والتعامل مع المقاول سهله وما فيها اي صعوبات.